دلوقتي هننقل نقلة تانية، هنسمع مروة هتقول لنا ليه يا قلبي ليه. هفضل انقل فيكوا كده. بتحلفني ليه أخبي الحكاية وأداري عليك؟ ليه يا قلبي ليه بتحلفني ليه أخبي الحكاية وأداري عليك؟ ما اوصفلوش عذابي وحيرة شبابي، ما اوصفلوش عذابي وحيرة شبابي، وحبه اللي خدني من أهلي وصحابي، وإزاي بس أداري وإزاي بجاري وأتشوق ليه، وإزاي بس أداري وإزاي بجاري وأتشوق ليه. ليه يا قلبي ليه بتحلفني ليه؟ ليه يا قلبي ليه؟ هتعمل ايه؟ وديني هقوله كلامك ده كله، شوف هتعمل ايه؟ ليه يا قلبي ليه بتحلفني ليه؟ ليه يا قلبي ليه؟ راح اقوله كل اللي داريته، راح اقوله قد ايه حبيته، راح اقوله كل اللي داريته، راح اقوله قد ايه حبيته، راح اقوله وهقوله واقوله ويا ريته يسمعني، يا ريته راح اقوله وهقوله واقوله ويا ريته يسمعني، يا ريته. يا قلبي بحبه ومغلبني حبه، لكن اعمل ايه؟ يا قلبي بحبه ومغلبني حبه، لكن اعمل ايه؟